والله الله يعاونك الله. انا مازال عندهم يومين. محمد فكري، مستشار في التوجيه التربوي مديرية خنيفرة، ومثل نائب امين المال في الجمعيه المغربيه لاطر التوجيه والتخطيط التربوي فرع خنيفرة. كنظموا الملتقى التاسع بالنسبه للتوجيه التربوي والمهني، واللي كيجي بشراكه مع المديريه الاقليميه لوزاره التربيه الوطنيه للتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي تحت شعار التوجيه المدرسي والمهني في صلب الرؤيه الاستراتيجيه. هذا الملتقى كيجي بالتعريف بمجموعه من المدارس الوطنيه سواء الخصوصيه او العموميه، وهذه السنه هذه الملتقى كيعرف الحضور ديال 50% ديال مؤسسات التعليم العمومي و50% ديال مؤسسات التعليم الخصوصي، وهي نسبه مهمه عندنا في التعليم العمومي. مثلا هناك حضور كليه العلوم والتقنيات، l'EST École supérieure de technologie، l'AFPPT التكوين المهني، مستويات التعريف بالمستوى بجميع المستويات اللي كيعرفها التكوين المهني، التأهيل والتخصص والتأهيل التقني المتخصص والتقني. هناك المدرسة الوطنية للتجارة والتسيير، كلية العلوم، إلى جانب رواقين خاصين بمستشارين في التوجيه بالمديريه اللي كيعرفوا التلاميذ بجميع المؤسسات التعليم العمومي الغير الممثله لدينا هنا بالملتقى. بالنسبه لهذه السنه هذه كتعرف كذلك اعطاء مجموعه من الاحصائيات الخاصه بالبكالوريا المهنيه ديال السنه اللي فاتت وهذه السنه هذه، وكذلك هناك توقعات بالنسبه للسنه الدراسيه المقبله ان شاء الله 2017 2018. كذلك هناك احصائيات بالنسبه للمسالك الدوليه للبكالوريا المغربيه الخيار الفرنسيه اللي كتعرف توسيع في العرض التربوي على مستوى المديريه. بالنسبه هذه فرصه كذلك حتى الاباء والامهات ديال التلاميذ باش انهم يتواصلوا مباشره مع مجموعه من مؤسسات التعليم العمومي والخصوصي، وكذلك مباشره مع اطر التوجيه والتوجيه التربوي بالمديريه. الحقيقه في اطار تفعيل تدبير المندمج رقم 10 كيجي هذا الملتقى هذا باش يعزز مجموعه ديال التوجهات اللي جات بها الرؤيه الاستراتيجيه 2015 2030 واللي كتعلق بالانصاف وتكافؤ الفرص. وفي اطار هذا التوجه الشعار الانصاف وتكافؤ الفرص، ارتأت الجمعيه انها مباشره بعد الملتقى تنظم قافله اعلاميه للمناطق القرويه اللي تعذر عليها توصل عندنا تجي للمركز اللي هو الاقليم خنيفرة، رغم ان مجموعه ديال التلاميذ مجموعه ديال مؤسسات العالم القروي تتجشم معنا السفر لمساعده جمعيه اباء واولياء التلاميذ التابعه لمؤسسه العالم القروي باش انها توفر لها التنقل وتحضر معنا. هي مشكوره ومشكوره جزيلا، ورغم ذلك نحن لا بد ان ننظم هذه القوافل حتى نستهدف شريحه كبيره من جميع شرائح التلاميذ الثانيه بكالوريا او المعنيين بشكل عام سواء تلاميذ الاعدادي او التاهيلي، وكذلك اباء وامهات واولياء التلاميذ حتى نضع الاباء في العالم القروي خاصه في الصوره ونضعهم في اهميه مساله التوجيه والاعلام بالنسبه للابناء ديالهم.
إضافة إلى هذا نشكر المديرية الإقليمية، مديرية المساعدات، كما نشكر كذلك الحضور اللي حضروا معنا، المدير الإقليمي لملال، كاتب عام عمالة إقليم خنيفرة، مديرية خنيفرة كذلك، إلى جانب مجموعة من الضيوف. كما نشكر لا ننسى رئيس أو بشكل عام الجماعة البلدية لإقليم خنيفرة للمساعدات المقدمة لهذه الجمعية هذه لإنجاح ودعم لوجستيكي ودعم مادي لإنجاح هذه التظاهرة الإعلامية المتميزة. ولا ننسى كذلك جمعية آباء وأمهات وأولياء التلاميذ بثانوية أبي القاسم الزياني التأهيلية بخنيفرة، لكل سنة كيقدموا لنا دعم مادي كذلك ودعم معنوي لإنجاح هذه التظاهرة. والشكر الموصول لجريدة الإلكترونية أجدير بريس على هذه التغطية السنوية لكل سنة كتحضر معنا لإعطاء إشعاع وتحسيس الآباء والأمهات وجميع الفاعلين والمتدخلين بأهمية هذه المحطة التوجيهية وتأثيرها في المصير. السلام عليكم. رضوان جنان، مدير إداري مكلف بالعلاقات الخارجية بالمدرسة العليا للمحاسبة والمالية بمكناس. أولا تشكركم على الاستضافة ديالكم لنا في هذا الملتقى الجهوي اللي تنشارك فيه للمرة الرابعة، وبحكم مجموعة ديال الطلبة ديال خنيفرة اللي التحقوا بنا بالمؤسسة، وتحنا كمؤسسة يعني الطلبة ديال المنطقة خداو يعني خدموا هنا غالبا في البنك الشعبي ديال مدينة خنيفرة. مجموعة ديال الطلبة ديال خنيفرة اللي قراو عندنا وتخرجوا حاليا هما خدامين عندكم في المنطقه ديال خنيفره وبالضبط في البنك الشعبي، وكاين بعض اللي خدموا في الشركه اللي عندكم في خنيفره. الهاش اس اف هي ايكول سيبيريور. المرحله الاولى تيقرا فيها الطالب 3 سنوات، تاخذ ان ديبلوم دو باك بلس 3 تسمى ليسونس بروفيسيونيل. المرحله الثانيه الا بغى يكمل معنا بطبيعه الحال تاخذ ان اوتر ديبلوم دو باك بلس 5 اللي تسمى الماستر. العامين الاولى جدع مشترك، العام الثالث الطالب تيختار ما بين 3 ديال الشعب وبيان لي زوبسيون. Option numéro 1 هي comptabilité et gestion, option numéro 2 marketing et commerce, option numéro 3 finance et banque. كما تشوفوا حاولنا نجمعوا ما بين كاع لي زاكس اللي كاينين اللي تيطلب المارشي دو لومبلوا او بيان الشعب اللي تيطلبها سوق العمل باش الطالب يتسهل عليه لانتيغراسيون في المارشي دو لومبلوا. في الماستر كلاس كاينين شعب اللي هي الطالب تيتعمق اكثر في الدومين، يعني تو سكي مثلا اوديت اكسبرتيز، management des organisations financières, كاين audit et gouvernance des systèmes d'information, audit contrôle CCA comptabilité contrôle et audit، كاين فينانس اسلاميك اللي حنا ليكول الوحيده لحد الان اللي ملونسيه ماستر في الفينانس اسلاميك، وكاين بنك فينانس اسيرونس، بالاضافه لدبلوم اللي هما محليا يعني معتمدين من طرف وزاره التعليم العالي. راش السائف كما باقي المدارس العليا هي سنه شراكات، وبيان وقعت اتفاقيه شراكه مع مدارس خاصه احنا عندنا مع فرنسا بالخصوص مع جروب ايباك اللي لونسينا معاهم بروغرام باشلر وبروغرام ام بي اي. باشلر عندنا فيه شعب مختلفه، ترونسبور لوجيستيك ماركتينغ اي كومونيكاسيون اكسيتيرا. اون ام بي اي عندنا مانجر ديفلوبمون كوميرسيال اي مانجمنت دي ريسورس هيومان. ام بي اي هي ماستر اوف بيزنس ادمنستريشن. هذا بصفه عامه البروغرام ديال المؤسسه. حنا عندنا الليسونس اللي تعطيوها كما قلت لكم بيان لي ديبلوم اللي تعطيهم هما ديبلوم مهنيين، يعني كيقربوا الطالب من سوق العمل بحكم لا فورماسيون اللي عندنا في ليكول كتبازي على الكوتي تيوريك الكوتي براتيك، وكذلك عندنا دي ستاج اللي تنديروا لهم في زونتربريز وليكول اللي تاخذهم اون شارج. مثلا السنه الاولى تيكون فيزيت دونتربريز، السنه الثانيه ستاج دوبسيرفاسيون، السنه الثالثه تيكون ستاج فان ديتود. وحتى في لي زوفر دومبلوا تنحاولوا نعاونوا الطلبه، مثلا يجيونا دي زوفر تنحاولوا نافيشيوهم لي زيتيديون سواء في السبوره ديال المؤسسه ولا في لاباج اوفيسيال ديال ليكول. وهذا الشيء اللي كاين، وشكرا بزاف. معكم بوستا مصطفى، مدير العلاقات العامه ديال الجامعه الخاصه بفاس. اولا كنشكر الناس اللي قاموا على هذا الملتقى، وهي فرصه مهمه بالنسبه للتلاميذ ديال السنه السابعه
سنه بكالوريا باش يقدروا يساعدوا في التوجيه. بالنسبه للجامعه الخاصه ديال فاس، هي جامعه خاصه، هي اول جامعه خاصه في فاس اللي تعطيها لاكريديتاسيون، وقريبا ان شاء الله عندنا المعادله. وهذه الجامعه تحتوي على عده مدارس، من بينها المدرسه ديال المهندسين، المدرسه ديال التسيير المقاولات، المدرسه ديال الهندسه ديال اليوربانيزم والمناجم البيزاجيست. هاد المؤسسات كلهم تيفتحوا افاق للطلبه ديالنا باش ياخذوا بعد 5 سنين ديال الدراسه دبلوم ديال مهندس دوله بالمعادل ديال مهندس دوله. هاد المهندس دوله تيخول لهم انهم يلتحقوا بالمعابر مدن الشغل، لا بالنسبه للدوله ولا بالنسبه للخاص. وفي الاخير تنشكر الناس اللي قاموا على هذا الملتقى، وشكرا.